مساء الحب على عيونكم اعزائي مشاهدي ومتابعي برنامج حزوره بشده. خلينا نشوف ويانا متسابق من الموجودين نقدر نسأل. عليكم. عليكم السلام، وجه المتسابق. شلون الصحة؟ اهلا وسهلا. شنو جاي اشوفكم تصورون هنا؟ طيب شنو معلوماتك؟ انا معلوماتي كلش زينة. يعني اذا اسالك ممكن تربح ويانا؟ انا كلش ذكي، يعني لازم اربح. اي مو احنا عندنا السؤال الاول ب 100 دولار، والسؤال الثاني ب 500 دولار، والسؤال الاخير بشده. زين ما يصير 150 دولار؟ لا ماكو، ما يصير. 175. نبدي بالاسئلة؟ ابدي. السؤال الاول، كم عدد العجائب في الدنيا؟ سهلة. شقد؟ 7. عافية عليك. ربحت ويانا 100 دولار. يا تفضل. سلام. هاي 100 دولار. يا سلام، 100 دولار. بيش قاعد يشرفوها؟ يعني مرة هيك ومرة هيك. 129. شلون 100 دولار؟ السؤال الثاني من 500 دولار، اذا ما جاوبت راح ترجع لي 100 دولار. 500؟ ده شيء لي. الشيء لي. كم عدد الحدائق الموجودة في فرنسا؟ كم عدد الحدائق الموجودة في فرنسا؟ ايه. سهلة. شقد؟ وداعت امي سهلة. شقد؟ سهلة. وإذا قلت لك إياها انطيك 500 دولار. شوفي شوفي شوفي. شفتي؟ ايه. أقول لك شنو الإجابة؟ ايه. 35. اجابتك صحيحة وربحت ويانا. عزيزتي، يا عزيزي الروح. هاي اعطيني 500. هاي ال 500 دولار. بس طلعي لي حاسبة. يلا 1 2 3 4 5. ويا اللي عندك 6. 6 مو 6. 6. لا تعيبين. العفو. وإذا أنا عندي شين. 6. لا تعيبين لا شين. 6. السؤال الأخير من شدة. شدة؟ ايه. هلا بالشدة. السؤال يقول كم عدد الحدائق في العراق؟ شنو؟ كم عدد الحدائق في العراق؟ والله سؤال. الحدائق هو بس انا واصدقائي تاركين البلد ترك، احنا كنا حدائق، حتى انت حديقة. اشكرك. ايه قلبي خلصان مال فيسبوك وهاي تراني. تريدين فلوس؟ هاك فلوسك. هاي 600. والله لا يعوزني. بقى يصرف 129. يا عزيز. تعال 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 تعال. قل له اقطع. ايش؟